واحد السلام عليكم أعزائي التلاميذ عزيزتي التلميذات جد مشترك علمي خيار فرنسي ومرحبا بكم في تسجيل آخر في إطار دروس جدع مشترك علمي خيار فرنسي concernant chapitre 2 les facteurs étaphiques et leurs relations avec les êtres vivants. دونك غادي نكمل معكم الدرس كيف ما طلبوا مني بزاف ديال التلاميذ انني نكمل معكم الدرس. غادي نكمل معكم الدرس و bien sûr في هاد لابارتي هادي غنشوف معكم l'influence de la composition chimique du sol sur la répartition du chiellage يعني ou bien l'influence نقول la composition chimique ou bien le pH l'influence du pH sur la répartition du chiellage يعني كيفاش كيأثر الحمضية ديال التربة كيفاش كتأثر على توزيع النباتات. من بين هاد النباتات عندنا بين هاد النباتات هادي عندي الشيلياج اللي هو بلوط البلين. كيفاش ان حمضيه التربه يعني البي اش كتاثر على انتشار بلوط البلين يعني كنلقاو في مناطق دون اخرى. دونك غادي نشوفوا علاش. دونك قبل ما نبدا هاد لا فيديو اللي اول مره غيشاهد لا فيديو فضلا وليس امرا ديروا سبسكرايب اي ابوني باش يوصلكم اي جديد وديروا دي لايك باش هكا تعم الفائده ويطلع على فيديو لجميع التلاميذ والتلميذات. دونك غنبداو على بركه الله. Donc, pour bien comprendre l'influence du pH sur la croissance des végétaux, on va voir le document 2. Donc, dans le but de connaître l'influence du pH du sol sur la croissance des végétaux, on exploite les données suivantes. Donc, comme vous voyez, la répartition du chiellage entre la forêt de Mara et le plateau de Zaïr. يعني انتشار نبات بلوط الفلين ما بين لا فوري ديال تمارا اي بلاطو دو زعير. كون فوي ها هو بلوط الفلين. هنايا عندي دوطخ فيغور غنوصلو ليهم غنشرحهم بتيت بي اي بتيت سي. دونك غنمشيو لا كيسيون الاولى. دونك قبل ما نمشيو لا كيسيون الاولى كون فوي هنايا الا درنا واحد لوبسيرفاسيون concernant bien sûr la répartition de chiellage entre la forêt de Tamara et le plateau de Zaïr. Comme vous voyez, le plateau, bien sûr, le chiellage, elle est présent sur tous les types de sol, sauf que, bien sûr, dans le calcaire, sauf que dans le sol du calcaire. هو حاضر جميع الأنواع ديال التربة كنلقاو في لا فوري دو تمارا. كون vous voyez هانتوما لا فوري دو تمارا. لا فوري دو تمارا فيها الصابل. كنلقاو في لا فوري بن عبيد شنو فيها الشيست. كنلقاو في لا فوري سيدي بالطاش اللي فيها الصابل اي لارجيل. وكنلقاو كذلك في بلاطو دو زعير اللي كونتيان بيان سور الجرانيت. وكيكون كذلك حتى في الكوارتز. هذا النوعيه الصول الوحيد اللي ما تيكونش فيها هو الكالكير. الا لاحظتوا هنايا في بلاطو دو مرشوش نوعيه التربه كتكون من التربه اللي هي كيلسيه كنقولوا الصول كالكا. عندنا في التربه الكيلسيه بلوط الفلين غير موجود. هذه كوم اوبسيرفاسيون يعني ان لو شيلياج bien sûr se trouve ou bien elle est présente dans tous les types de sol sauf que bien sûr dans le sol du calcaire. التربه الكيلسيه فقط اللي ما فيهاش. دابا غنجيو ونشوفوا بيان سور بالنسبه لهذا النوع باش ما ننساش هذا النوع النبات كيتسمى سي اون بلانت اللي هي كازي فوج. ملي تنقول كازي فوج هي واحد النبته اللي هي نافوره للتربه الكيلسيه. ملي تنقول نافوره يعني انها لا تنمو فوق التربه الكيلسيه. داكشي علاش تنقولوا كازي فوج. الوغ بيان سور ما انها نافوره للكيلس دونك اذا محبه للسيليس. بالنسبه للجرانيت والكوارتز والشيست والصابل هادو كاملين عباره عن تربه اللي هي سيليسيه. داكوغ بما انها هي محبه للسيليس غادي نقولوا سيليسيكول. ملي تنزيدوا دي كول يعني راه محبه سيليسيكول محبه للسيليس. وملي كنزيدوا هذيك في الخرفوج يعني نافوره. نافوره لماذا؟ الكالكر يعني غنقولوا كازي فوج نافوره للتربه الكيلسيه ومحبه للتربه السيليسيه. غنشوفوا علاش بالضبط ما كايناش في التربه الكيلسيه. شنو السبب اللي خلى هذا بلوط الفلين يكون في الانواع ديال التربه كاملين يعني التربه السيليسيه وما كاينش في التربه الكيلسيه. ما كاينش في لا يوجد في التربه الكيلسيه. غنشوفوا شنو السبب. دونك باش نشوفوا شنو السبب غادي نجيو عطاونا دو فيغور بتيت بي بيان سور
la variation de la quantité du calcium absorbé par les racines d'une plante calcifuge. كيف ما قلت لكم calcifuge هو نافور واحد النبات اللي هو نافور للتربه الكلسيه يعني لا ينمو فوق التربه الكلسيه. عطينا اكزومبل ديال هاد اون بلونت وحده اخرى بحال شي ليج سكون لو لابان جون داكور اي با اون بلونت اللي هي كالسيكول. هاد المره قلت لكم كول هي محبه دونك كالسيكول محبه للكلسيه يعني تنمو فوق التربه الكلسيه. اكزومبل ديال واحد النبته اخرى اللي هي لا فيف en fonction du pH du milieu. Donc يعني هنايا دو بلونت لا بانجون ولا فيف. دونك هنايا عندي عطيني البي اتش en fonction bien sûr la variation de CA2+ absorbé en fonction du pH. شوفوا la question اللي عطينا. La question الاولى établir la relation entre le pH du sol et l'absorption du CA2+ par les racines par les racines de chacune des deux plantes étudiées. établir la relation يعني شي العلاقه ما بين البي اتش ديال الصول حين ديال التربه وما بين امتصاص CA2+ par les deux plantes. الا رجعنا واش فين هنايا يعني لاحظتوا هاد لي دو بلونت لوسك لو بي اتش هنايا لوسك لو بي اتش اوغمونت قد ما تزاد البي اتش قد ما لابسوربسيون. دونك لوسك لو بي اتش اوغمونت l'absorption de CA2+ aussi augmente par les deux plantes. l'absorption حتى نسبة امتصاص CA2+ حتى هي كترتفع. قد ما ارتفع كل ما ازدادت نسبة البي اتش كل ما ازدادت نسبة امتصاص CA2+ من طرف النباتيين معا. داكوغ غير ملي تنوصلوا هنايا لاحظتوا ان لابسوربسيون ديال CA2+ بيان سور بالنسبة للابانجون elle était forte alors que بالنسبة للفيف بيان سور هنايا ما كيكونش فابل. لابسوربسيون ديال CA2+ فابل وبالنسبه لابانجو elle était forte يعني كي ابسوربي بشكل اللي هو كبير. قد ما تزاد البي اتش بالنسبه لابانجو كي ابسوربي CA2+ بواحد الكميه اللي هي كبيره. بالنسبه للفيف كي ابسوربي ولكن بكميه اللي هي قليله. دونك كاجابه على هذا السؤال هذا lorsque le pH du sol est inférieur à 7 يعني ملي تيكون اسيد la quantité du calcium absorbé par les deux plantes جوج بهم كتكون la quantité كتكون faible mais le taux d'absorption augmente avec l'augmentation كيف ما قلت لكم des pH يعني l'acidité du sol diminue et cette augmentation est plus importante كيف ما قلت لكم chez la pangeon malgré ce dernier soit calcifuge. Donc nous conclut que cette analyse que l'augmentation du pH du milieu entraîne يعني l'augmentation du pH entraîne quoi l'augmentation de l'absorption du calcium par les plantes. يعني قد ما زادت كميه البي اتش قد ما ارتفعت نسبه البي اتش الحمضيه ديال التربه قد ما كترتفع نسبه امتصاص الكالسيوم par les deux plantes. غير بالنسبه لابانجون كتكون دون فاصون اللي هي فورت وبالنسبه لافيف دون فاصون اللي هي فيب. نمشيو دابا par la suite. On mesure la vitesse d'absorption des ions K+ par les racines du lapin-jaune selon la concentration des ions CA2+. هنايا شنو قاسوا لينا سرعة امتصاص الK+, هو البوتاسيوم par les racines ديال lapin-jaune يعني يختاروا هاد lapin-jaune selon la concentration على حساب الوجود ولا الغياب ديال CA2+. غنشوفوا هنايا الريزولطا. عطيني شنو في هاد الكراف هذا عطيني la mesure de la vitesse de l'absorption des ions K+, نسبة امتصاص potassium en fonction ديال اش en fonction de l'absence في الحالة ديال الغياب ديال الكالسيوم CA2+ وفي الحالة ديال البريزونس دو CA2+. إلا لاحظنا en cas d'absence de CA2+, la quantité absorbée ou bien la vitesse d'absorption de K+, elle était bien sûr forte. ملي كتكون في الحاله ديال الغياب ديال الكالسيوم اللي ما كيكونش نسبه امتصاص الك+ كتكون كبيره. داكوغ قد ما كاينش CA2+ قد ما كتكون نسبه الامتصاص ديال الك+ كتكون كبيره. alors que en cas présence de CA2+, on observe que la quantité ou bien la vitesse de bien sûr K absorbé, bien sûr la vitesse d'absorption de K+, elle est faible.
يعني في الحاله فاش كيكون حاضر عندي CA2+، ملي تكون ايونات الكالسيوم حاضره في التربه، نسبه امتصاص الكا بلس النسبه ديالها كون فوفويي كتكون منخفضه. يعني هنا اوتوماتيكمون شنو غنستنتجو؟ ان الحضور ديال CA2+ شنو كيدير؟ يعرقل امتصاص الكا بلس، يعني ما كيحفش على امتصاص الكا بلس، بالعكس ملي تيكون CA2+ حاضر في التربه ما كيخليش هاد النبات ديال لابانجون ما تيخليش يمتص الكا بلس اللي هي كيف ما قلت لكم بوتاسيوم. يعني كاجابه على هذا السؤال انا ديجا جاوبت لكم. on constate que la vitesse d'absorption des ions K+ par les racines de l'impingement en absence كيف ما قلت لكم ديال CA2+ est beaucoup plus grand que la vitesse d'absorption de ces ions en présence de CA2+. mais تيكون كيف ما قلت لكم CA2+ كتكون لا فيتاس دابسوربسيون كتكون قليله، ولكن ملي كيكون اون كا دابسونس ديال لي زيون CA2+ كتكون نسبه الامتصاص ديال CA2+ كتكون كبيره. Donc comme conclusion nous concluons donc que la présence des ions CA2+ dans le sol empêche يعني كتمنع ولا entrave c'est la même chose كتعرقل l'absorption des ions K+ par les plantes. يعني الحضور ديال CA2+ حنا كنهضروا عليها بالنسبه لابانجون، الحضور ديال CA2+ ملي تيكون حاضر في التربه كيعرقل امتصاص هاد لابانجون الكا بلس، ما كيخليهش يمتص الكا بلس. دونك هنايا قالك déterminer l'effet des ions CA2 déterminer l'effet des ions CA2+ sur l'absorption des ions K+ par les racines de plantes, ce sont que le K+ et d'autres ions sont indispensables au développement des plantes. قالك هنايا شنو هو التأثير ديال الحضور ديال CA2+ على l'absorption ديال K+. مع العلم انه الكا بلس يعني البوتاسيوم هو من بين bien sûr les éléments nécessaires ou bien indispensables pour le développement ديال لي بلانت. يعني بان النبته تنمو انها يوقع لها كرواسونس خاص ضروري من بين لي زيليمون نيسيسير باش الديفلوبمون باش انها تنمو ضروري خاص الكا بلس خاص البوتاسيوم. دونك ليفي ديالو كيف ما قلت لكم ان CA2+ elle empêche ou bien entrave l'absorption des ions K+. هيا on conclut que la présence الحضور ديال CA2+ empêche يمنع ولا يعرقل entrave l'absorption des ions K+ par les plantes. donc comme conclusion ولكن قبل ما ندير conclusion هنا بالنسبه للفهم ما عندناش مشكل واخا كتاوغمونطا بي اش لابسوربسيون CA2+ يعني ما كيترتفعش نسبه CA2+ واخا تكون يعني نسبه CA2+ كتبقى تقريبا الكميه اللي هي محدوده. داكشي علاش ما عندهاش مشكل بالنسبه للفيف انها تنمو في التربه اللي كتكون اللي هي التربه اللي هي كالسيه. دابا فهمنا ان CA2+ قلنا يعرقل امتصاص الكا بلس، ولكن شنو العلاقه ديال CA2+ مع التربه الكلسيه مع هذاك الشيء اللي جمع bien sûr هاد la pingent. Donc les ions K+ sont essentiellement pour la croissance des plantes كيف ما قلت لكم مهمين نمو النباتات. ils ont également un rôle dans l'absorption de l'eau، عندهم دور كذلك في امتصاص الماء هاد les ions K+. comme les ions CA2+. donc كيف ما قلت لكم les ions CA2+ empêchent l'absorption de la pingent pour K+. elle empêche le développement de la plante, ce qui explique l'absence de la pingent sur un terrain calcaire. نرجع هنا خاصكم تعرفوا ان التربه الكلسيه كتكون غنيه ب CA2+، كتكون فيها كميه CA2+ مرتفعه. نسبه التربه الكلسيه نسبه CA2+ مرتفعه اوتوماتيكمون اذا كانت التربه الكلسيه نسبه CA2+ مرتفعه فيها مثلا كان فيها لا بانجو دونك غيمتص واحد الكميه كبيره ديال CA2+، ولا امتص كميه كبيره ديال CA2+، هذيك الكميه الكبيره ديال CA2+ اللي يمتص ما غتخليش يمتص الكا بلس. والكا بلس مهم نمو هاد بيان سور النباتات مثلا بحال لابانجو بحال الشاليج مهم جدا ليهم. داكشي علاش هاد لي دو بلونت نيكزيست با نو ديفلوب با سور لو سول كالكير. داكشي علاش هاد جوج نباتات لابانجو
وشيليج بجوج بهم هنا كالسيفوج نافوره للتربه الكلسيه حيتاش نسبه الكالسيوم مرتفعه بشكل كبير في التربه الكلسيه. ولا كانت مرتفعه بشكل كبير كيف ما قلت لكم ما غيخليوش هاد النباتات لا لابانجون لا شيليج انهم يمتصوا الكابلوس، والكابلوس ضروري نمو النباتات وبالتالي ما كنلقاوهمش في التربه الكلسيه، تيكونوا في التربه السيليسيه. يعني لابانجون والشيليج بجوج بهم سو سون دي بلانت اللي هما سي لي سيكول alors qu'ils sont cassés-fuges. دونك هذا هو بالنسبه كون فو فويي ان البي اتش راه il influence ou bien il conditionne la répartition des êtres vivants dans le sol. وهنا اعزائي التلاميذ عزيزتي التلميذات غنتوقف معكم غنضرب لكم موعد الحصه المقبله باذن الله، وكنتمنى لكم حظ موفق لجميع التلاميذ والتلميذات. ولا عندكم شي تساؤل كونسيرنون هذا الشابتر ولا لي كونترول حطوهم لي في الكومونتير، كنحاول ان الماكسيموم نجاوب كاع التلاميذ في لي كومونتير. وكنقول لكم